فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل.
لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا
حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم
الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم. فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم. فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم. فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم. فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم. فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم. فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبح باسم ربك العظيم. فسبح باسم ربك العظيم. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله.
فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل
لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال
حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله